شيخ ايدي ما شاء الله احسنت. يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. الله الله. وما جميل ما شاء الله احسنت ما شاء الله. ما شاء الله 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 ما شاء الله والأمر وما هم عنها بغائبين.
وما أدراك ما يوم الدين ثم ما وما ما شاء الله أحسنت ما شاء الله جميل ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى الله ما شاء الله. والليل إذا ما شاء الله. ما ودعك ربك وما وللآخرة خير لك من الأولى الله ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى الله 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 الله. لا ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك ألم يجدك يتيما
ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما